وصفة طبيعية من أروع ما يكون، ما شاء الله، مشروب سحري لرفع المناعة وكذلك لمنع انتشار العدوى بالنسبة ليك، لوليداتك، لأي واحد ممكن يستعملها. وصفة رائعة جدا اللي ضد الإمساك، الناس اللي عندهم مشكل ديال الإمساك، كذلك الناس اللي عندهم ضيق في التنفس أو الجهاز الهضمي عندهم مريض، دائما المعدة عندهم مريضة، الناس اللي عندهم المعدة هذا دق بطلة المعدة، كذلك كيقوي المناعة ما شاء الله ديالنا. وبالنسبة للناس اللي عندهم المناعة ضعيفة بزاف واي حاجه كتشد فيهم، يعني كيجي غير برد كيمرضهم، اي حاجه دغيا كيمرضوا، هذا المشروب هذا غيقويك ما شاء الله ويخليك قويه وكذلك نشيطه في النهار ديالك، كتحركي وكديري بزاف الحوايج وما تحسيش بالتعب نهائيا. وبارطاجيو الفيديو مع الناس اللي كتعرفوا باش ان شاء الله اللي عنده مشكل من هاد المشاكل هادو يتخلص منه تماما ولكم الاجر باذن. حباتي كبيداتي الفنات ديالي، كيف دايرين؟ بخير لاباس عليكم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا في افضل حال وانتم كتشاهدوا الفيديو ديالنا اليوم. بالنسبه للناس اللي اول مره غيشوفوا قناتي ولا غيشوفوني، ما تنساوش تابوناو عبر الضغط على زر سبسكرايب او الاشتراك اللي كاين هنا بالاحمر، وفعلوا هذاك الجرس باش يوصلكم ان شاء الله دائما جديد وتوصلوا بنوتيفيكاسيون باللي حطيت فيديو جديد. واكيد نوصلوا هذا الفيديو ان شاء الله لاكبر عدد من اللايكات، لان صراحه وصفه كتستاهل مليون لايك والتشجيعات ديالكم، واكيد بارطاجيوها مع الناس اللي كتعرفوا باش تعم الافاده باذن الله. وصفه طبيعيه كتقوي المناعه، كذلك كتقوي الجهاز الهضمي والجهاز التنفسي، الالم في الراس، الناس اللي عندهم ديما الالم في الراس، كذلك ديتوكس طبيعي كتزيل جميع السموم اللي عندنا في الجسم. ما شاء الله وصفه ولا اروع، وما كنستغناش عليها نهائيا، لا انا ولا العائله ديالي غنشاركها معكم مرحله بمرحله وبطريقه مضبوطه ان شاء الله. داكشي علاش تبعوا معايا الفيديو من الاول حتى الاخر باش ما تزقلوا حتى شي حاجه ان شاء الله. وكيف ما العاده قبل ما نبداو الفيديو ديالنا، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. حتى نتوما صليو على نبينا في لي كومونتير باش ان شاء الله يكون اجر ليا وليكم بحول الله. ودابا غندوزو نيشان المكونات الوصفه مع طريقه التحضير ديالها، تبعوا معايا الفيديو للاخير. على بركة الله حبيباتي غنبداو في مكونات الوصفة. بالنسبة للمكون الأول عندنا في هذه الوصفة هذه والرئيسي اللي هو التفاح. غناخذ تفاحة متوسطة الحجم، تكون تفاح هذا الأصفر هذا غني جدا بالفيتامينات والمعادن اللي كيقوي لنا الجهاز المناعتي، كذلك كيسهل اولا كيحسن لينا في الجهاز الهضمي، كيولي كيخدم بطريقه اللي هي احسن واحسن. ما شاء الله مكون رائع جدا. علاش كيقول لك الا بغيتي تهضم الماكله كل تفاح؟ دائما عندنا في هذه القضيه دي في المصطلحات ديالنا كنقولوها، الا بغى اي واحد يهضم الماكله كياخذ تفاحه. التفاح كيساعد بزاف في الهضم، كذلك كيقوي الجهاز المناعتي، كينشط الدوره الدمويه، عنده العديد من المزايا والفوائد بالنسبه للصحه ديالنا والذات ديالنا. دخلوا قراو عليه مكون بمكون هذا المشروب هذا، كيف ما كنعطيكم داكشي تبعوه بالحرف وغتشوفوا نتائج جدا مرضيه باذن الله، بحال بزاف الناس اللي جربوا هذه الوصفه هذه وكان الشفاء على ايد هذه الوصفه هذه، اكيد بالطريقه الصحيحه اللي مشاركه معكم في هذا الفيديو هذا. وهنا عندنا المكون الثاني اللي هو الخيار. غناخذ فقط نصف خياره، بغيتو تضاعفوا الكميه ضاعفوها. انا بالنسبه للوصفه ديالي غنستعمل نصف خياره. الخيار ما شاء الله كيسرع لينا في الدوره الدمويه وكيحسن لينا في العمل ديال الجهاز الهضمي ما شاء الله، كذلك كيحرق لنا الدهون وكيحرق جميع السموم اللي كيكونوا عندنا في الذات. عنده فوائد جدا عديده بالنسبه للذات ديالنا. غناخذها ونقطعها قطع صغيره بالقشور ديالو. تفاح وكذلك الخيار نفس الحاجه، غنخليهم بالقشور ديالهم، لان يعني القشور هما اللي فيهم الفوائد اكثر من اللب. هذه القضيه خصكم تعرفوها. بالنسبه للخيار تفاح بزاف المكونات سبحان الله طبيعيين لقاو فيهم القشور ديالهم فوائد جدا عديده. وضفت التفاح والخيار، ضفت لهم المعدنوس، واحد الربطه صغيره تقريبا من المعدنوس، غسلوها مزيان وضيفوها للخليط ديالنا. وهنا عندي حبوب الهيل. حبوب الهيل ما شاء الله راه معروفه عند اي عطار، سير عند اي عشاب غتقولوا لي عطينا حبوب الهيل غيعطيها لكم. 2 دراهم 3 دراهم كافيه. اصلا حنا هنا غنستعملوا تقريبا واحد 6 الحبات من حبوب الهيل. حبوب الهيل كيطرد تماما الغازات اللي كيكونوا عندنا في البطن. الناس اللي عندهم انتفاخ البطن، ديما عندهم الالم في المعده ديالهم، عندهم الجهاز الهضمي ما كيخدمش بالطريقه اللي هي سليمه، غيساعدكم بزاف حبوب الهيل. تمشيو عند اي واحد راه غيعطيه لكم. الناس اللي ما عرفوش راه قربت لكم الصوره باش هكا ديروا غير سكرين شوت
وديوها عند اي عطار قول لي يعطيكم بحالو غيعطيه لكم. والناس اللي ما عندهمش مشكل ديال الغازات تقدروا تستغناو على حبوب الهيل تماما، ما كاينش مشكل، تقدروا تحتفظوا بالوصفه بلا حبوب الهيل، نتوما لكم واسع الاختيار. صافي وغناخذ هاد المكونات ديالي غنطحنهم جيدا في خلاط كهربائي حتى غيندمجوا ليا مع بعضياتهم. واكيد لايكاتكم في هذا الفيديو هذا وبارطاجيوه مع الناس اللي مساكن عندهم هاد المشاكل هادو، لعل وعسى باذن الله يكون الشفاء على ايد هذا الفيديو هذا ولا هاد الوصفه هذه، ويكون الاجر ان شاء الله ليا وليكم باذن الله. علاش لا؟ صافي هنا من بعد ما طحنت مزيان الوصفه ديالي كتولي بحال عصير الخيار تماما في اللون ديالها. كذلك المذاق، الناس اللي غيسولوني على المذاق ديالو رائع جدا، استعملوه بدون سكر، كنقولها وكنعاودها بدون سكر، سكر كله امراض البنات، ما تستعملوش السكر نهائيا في هذه الوصفه، خليوه طبيعي باش هكا تستافدوا من جميع الفوائد ديالو 100%. ومن بعد ما طحنوا مزيان هاد الوصفه ديالكم غادي تضيفوا القرنفل او لا المسمار. بالنسبه للمسمار والقرنفل ما شاء الله راه رائع جدا للجهاز التنفسي، الناس اللي عندهم المرض في الجهاز التنفسي، كذلك الناس اللي عندهم امراض مزمنه كيساعدكم بزاف على الشفاء باذن الله تعالى. كذلك كيرفع لنا المناعه وكيمنع انتشار العدوى تماما. غناخذ فقط انا هنا 2 حبات فقط من المسمار او القرنفل كافيه. كذلك كتعطي واحد المذاق زوين بزاف، حيت غنخليو هاد الوصفه ديالنا في الثلاجه تقريبا واحد ساعه المكانه حتى غتبرد مزيان وغتشربوها بالطريقه ان شاء الله اللي غنشارك معكم دابا. طريقه الاستعمال ديالها اللي هي اهم من الوصفه بحد ذاتها، داكشي علاش تبعوا معايا الفيديو غندوزو لطريقه الاستعمال. فوالا حبيباتي هذا هو المشروب السحري ديالنا، ما شاء الله مشروب رائع جدا في المذاق وكذلك صحي للغايه بالنسبه للجسم ديالنا، فيه بزاف ديال المنافع كيف ما قلت لكم. هذا المشروب هذا كذلك اللون ديالو ما شاء الله كيخرج كيحمق مع داك اللون ديال الخيار والتفاح، كيشهي وكيحمق. واش غنقول لكم اللي جرباتو غتعرفني علاش كنهضر ان شاء الله. جربوه وردوا عليا الخبر. بالنسبه لطريقه الاستعمال الصحيحه ديالو غتاخذوا شي قرعه ديال الزاج، ضروري تكون زجاجيه، وتوضعوا فيها المشروب او العصير ديالكم وديروه في الباب ديال الثلاجه، تخليوه ساعه المكانه حتى يبرد مزيان. بالنسبه لطريقه الاستعمال ديالو غتشربوا كاس كبير قبل وجبه الافطار، كاس كبير قبل وجبه الغداء، وكذلك قبل وجبه العشاء. 30 دقيقه من كل وجبه، الفطور والغداء والعشاء، غادي تاخذوا هذا المشروب السحري هذا من بعد ما اكيد يكون برد مزيان في الباب ديال الثلاجه، وداوموا عليه. الناس اللي عندهم مشكل في الجهاز الهضمي، الناس اللي عندهم مشاكل يعني في المعده، بزاف ديال المشاكل اللي عندهم مزمنه، استعملوه مده اللي هي لا باس بها وداوموا عليها، راه كلشي على المداومه وغتشوفوا نتائج جدا رائعه. كذلك الناس اللي بغاو كيف ما كنقولوا الوقايه خير من العلاج، اللي بغاو فقط الجهاز المناعي ديالهم يقوى، يوليو قويين ما شاء الله، نشيطين في اليوم ديالهم، كيتحركوا بلا ما يعياو بلا داك التعب، يشربوا على حسابي وعلى ضمانتي الشخصيه. هذا المشروب هذا غيولي ان شاء الله معتمد عندكم باذن الله. فلا حبيباتي هذا هو المشروب ديالنا، كنتمنى ان شاء الله ينال الاستحسان ديالكم، ونتلاقاو فيديو جاي بخير وعلى خير. بوسه كبيره عليكم، باي باي. بالنسبه للناس اللي كيسولوا على صفحتي في الانستغرام دخلوا عندي تما، مرحبا بكم والف مرحبا. غنخليها لكم هنا في الشاشه، هذه هي صفحتي في الانستغرام، كنديروا لايفات، كنكون معكم في ستوريات بشكل يومي. دونك اللي عنده اي تساؤل او لا اي حاجه بغات اي وصفه مرحبا بها تما عندي في الانستغرام، ونتلاقاو فيديو جاي ان شاء الله.